أفضل 50 مسلسل مصري جريمة وغموض وتحقيقات. في الفيديو ده هشارك معاكم قايمة مميزة جدا بتضم أفضل 50 مسلسل جريمة وغموض صدروا من 2010 لحد دلوقتي، والترتيب معانا هيكون تنازلي من الأفضل للجيد. فلو أنت من محبين الإثارة والتشويق ضروري تحتفظ بالفيديو ده عندك، لأنك هتحتاج ترجع له مرة تانية. بس في البداية وقبل أي حاجة ما تنساش تصلي على النبي، ويلا بينا نبدأ قائمتنا. رقم 50 معانا هو مسلسل اختفاء اللي أنتج سنة 2018. القصة بتحكي عن دكتورة جوزها بيختفي فجأة في روسيا، فبترجع مصر علشان تدور عليه، وبتقع في إيديها رواية هو كاتبها، والمفاجأة إن أحداث الرواية دي بتتحقق معاها بالحرف، وبتكتشف إن حل لغز اختفائه موجود ما بين سطور الرواية. رقم 39 هو مسلسل الإكسلانس اللي أنتج سنة 2014. القصة بتحكي عن رجل أعمال ملياردير بيلاقي نفسه فجأة متهم في جريمة قتل هو ملهوش علاقة بيها، فبيقرر يهرب علشان يثبت براءته بنفسه. وهو هربان بقى بيكتشف إن اللي حصل له ده عبارة عن فخ ومؤامرة كبيرة دبرها له عدو قوي علشان يدمر إمبراطوريته. ورقم 38 مسلسل ساعته وتاريخه اللي أنتج سنة 2024. القصة بتدور في حلقات منفصلة عن قضايا حقيقية من ملفات المحاكم المصرية. المسلسل مش بس بيعرض الجريمة، لا ده كمان بيدخل جوه عقل المجرم علشان يكشف الدوافع النفسية اللي خلت ناس عادية تتحول لوحوش وتخطط لجرائم بشعة. ورقم 47 مسلسل هذا المساء اللي أنتج سنة 2017. المسلسل بيحكي عن شخصيات مختلفة بيربطهم كابوس مرعب اسمه التجسس. الأبطال بيكتشفوا إن في حد بيراقبهم من تليفوناتهم وعارف كل أسرارهم وفضايحهم، وبيستغل كل ده علشان يتحكم في حياتهم في دراما صادمة بتكشف رعب انتهاك الخصوصية. رقم 46 مسلسل الشرنقة اللي أنتج سنة 2025. القصة بتدور حوالين موظف بيقع تحت إيده ملفات بتكشف تورط شركته في غسيل الأموال، وفجأة بيلاقي نفسه محاصر وفي خطر حقيقي، ومضطر يختار يا إما يسكت ويشارك في الجريمة أو يفضحهم ويعرض حياته وحياة أهله للخطر. ورقم 45 هو مسلسل مسار إجباري اللي أنتج سنة 2024. المسلسل بيحكي عن شابين بيكتشفوا فجأة إن هم إخوات، أبوهم بيكون سايب لهم دليل براءة متهم محكوم عليه بالإعدام، فبيلاقي نفسهم في ورطة ولازم يتحدوا علشان يكشفوا القاتل الحقيقي قبل تنفيذ الحكم وضياع الحقيقة. رقم 44 هو مسلسل الكابوس اللي أنتج سنة 2015. القصة بتدور حوالين أم بتصحى على كارثة قتل ابنها ورميه في الزبالة، وبتبدأ تدور على مين القاتل، بس بتتصدم لما بتشوف الوش التاني لابنها وعدواته الكتير، وبتلاقي نفسها في دوامة شك بتخليها تتهم في كل الناس اللي حواليها. ورقم 43 هو مسلسل صوت وصورة اللي أنتج سنة 2023. القصة بتحكي عن ست بسيطة متهمة بقتل دكتور اتحرش بيها، وبتكون كل الأدلة ضدها، فبيتدخل محامي ذكي علشان يكشف مفاجأة إن القاتل استخدم الذكاء الصناعي علشان يزيف الأدلة، ومن هنا بتتحول القضية لصراع مريب لإثبات إن الصوت والصورة ممكن يكذبوا علينا. ورقم 42 هو مسلسل أفراح القبة اللي أنتج سنة 2016. القصة بتدور حوالين فرقة مسرحية بيتفاجئوا إن نص المسرحية الجديدة بيفضح أسرارهم الحقيقية، وبيكشف أسرار جريمة قتل قديمة هم كلهم شاركوا فيها. الرعب بقى بيسيطر عليهم، وبيحاولوا يعرفوا مين المؤلف المجهول اللي عارف كل خباياهم وعايز يفضحهم. ورقم 41 هو مسلسل زي الشمس اللي أنتج سنة 2019. المسلسل بيحكي عن محامية بتدور على أختها المختفية، فبتلاقيها مقتولة في النيل، فبتقرر تجيب حقها، وهي وسط رحلة البحث بتكتشف خيانات وعلاقات سرية صادمة علشان تعرف بالتدريج إن القاتل ده شخص قريب جدا من العيلة ومستحيل كان يجي في بال أي حد. ورقم 40 هو مسلسل قهوة المحطة اللي أنتج سنة 2025. القصة بتدور حوالين جريمة قتل غامضة لشاب في قهوة جنب محطة القطر، ولما بيحقق وكيل النيابة بيكشف إن الضحية كان على علاقة معقدة بكل الموجودين، وإن كل واحد في القهوة عنده دافع قوي لقتله، والقاتل مستخبي وسطهم ولازم يعرفوه. ورقم 39 هو مسلسل حكاية حياة اللي أنتج سنة 2013. القصة بتحكي عن ست في مصحة نفسية بتحاول تثبت إن هي عاقلة وإن أهلها حبسوها علشان ورثها. الأحداث طول المسلسل بتخليك كمشاهد في حيرة طول الوقت، وبتسأل نفسك يا ترى هي فعلا ضحية مؤامرة شيطانية ولا مريضة وبتتخيل حاجات ما حصلتش. ورقم 38 هو مسلسل كفر دلهاب اللي أنتج سنة 2017. القصة بتدور حوالين دكتور بيروح قرية ملعونة بتسيطر عليها الأرواح وجرائم القتل، بس وهو بيحاول يعالجهم بيكتشف إن اللعنة دي عقاب لجريمة قتل اتعمل عليها تعتيم، وإن الشيطان مش بعيد، ده عايش وسطهم على هيئة بشر.
رقم 37 معانا هو مسلسل الميزان اللي أنتج سنة 2016. المسلسل بيحكي عن محامية بتدافع عن رجل أعمال متهم بقتل مراته الممثلة والأدلة كلها ضده، ومع البحث بنكتشف إن في أوراق مختفية مهمة جدا، وبتتأكد إن القضية دي مش مجرد جريمة قتل عادية، لا دي قضية فساد كبيرة وتصفية حسابات ما بين ناس واصلة جدا. ورقم 36 هو مسلسل رشيد اللي أنتج سنة 2023. القصة بتدور حوالين راجل اتسجن ظلم في جريمة دبرها أعز أصحابه علشان يسرق حياته، وبعد سنين بيهرب وبيغير شكله واسمه، وبيبدأ رحلة انتقام هادية وذكية علشان يرجع حقه وحق ابنه، وعلشان يفهم ليه صاحبه غدر بيه وعمل فيه كل ده. ورقم 35 هو مسلسل الرحلة اللي أنتج سنة 2018. المسلسل بيحكي عن مجموعة مسافرين بيتقابلوا في رحلة، وبيظهر ما بينهم شخص غريب الأطوار وبيكون حابس مراته، ومع الوقت بنكتشف إن هما مش أغراب ولا حاجة، وإن في جرايم قديمة بتجمعهم، وإن لقائهم ده مش صدفة ولكنه بداية لجحيم هيدفعوا ثمنه. ورقم 34 هو مسلسل إقامة جبرية اللي أنتج سنة 2025. القصة بتدور حوالين صيدلانية متهمة بقتل جوزها ومحكوم عليها بالإقامة الجبرية في مكان معزول، بس بتزورها صديقتها، ولكن الأحداث بتقلب رعب لما بتكتشف إن المكان ده فيه أسرار، وإن فيه مؤامرة كبيرة ضدها علشان تشككها في عقلها وتلبسها الجريمة. ورقم 33 هو مسلسل ستيفا اللي أنتج سنة 2015. المسلسل بيكون حلقات منفصلة، كل حلقة بيكون فيه جريمة ومحقق جديد، وبيركز جدا في استجواب المشتبه بيهم. المتعة هنا إن في حل اللغز وكشف القاتل بيعتمد دايما على غلطة صغيرة أو تناقض في الكلام بيكشف مدى ذكاء المحقق. ورقم 32 هو مسلسل سقوط حر اللي أنتج سنة 2016. المسلسل بيحكي عن زوجة الشرطة بتخش وبتلاقي جوزها مقتول وفي إيديها مسدس، ولما بيقبضوا عليها بتكون في حالة سكوت وذهول تام، فبتدخل المصحة وبنفضل طول المسلسل في حيرة، يا ترى هي اللي قتلت جوزها بدم بارد وبتمثل على الناس اللي هي مجنونة، ولا هي ضحية بريئة فاقدة الذاكرة. ورقم 31 هو مسلسل الخروج اللي أنتج سنة 2016. القصة بتدور حوالين 2 ضباط بيطاردوا سفاح ذكي جدا بيبعت لهم ألغاز قبل كل جريمة. المصيبة بقى إن هما بيكتشفوا إن الموضوع ده شخصي، وإن القاتل عارف أسرارهم القديمة وبينفذ خطة انتقام مرعبة ضدهم هما شخصيا. ورقم 30 معانا في القايمة هو مسلسل تحقيق اللي أنتج سنة 2022. القصة بتدور حوالين رواية غريبة بتقع في إيد شلة أصحاب. الرواية دي بتوصف جرائم قتل حقيقية حصلت بالتفصيل الممل، وبيمشوا ورا الأماكن اللي بتكون مكتوبة، ولكنهم بيكتشفوا إن المؤلف بيلعب بيهم، وإن حل اللغز ده متوقف على معرفة هوية القاتل مجهول الهوية. ورقم 29 هو مسلسل موجة حارة اللي أنتج سنة 2013. القصة بتدور حوالين ضابط آداب عنيف بيحقق في مقتل قواد. الضابط ده وهو شغال القضية بتمس أسرار عيلته الشخصية بشكل صادم، وبيكتشف إن الموضوع مش مجرد قتل، دي شبكة دعارة قذرة بتهدد مستقبله وتاريخه كله. ورقم 28 هو مسلسل المواطن إكس اللي أنتج سنة 2011. المسلسل بيحكي عن شاب بيموت في حادث غامض بيقلب الرأي العام. الشرطة بتحقق مع أصحابه وكل واحد فيهم بيحكي حكاية غير التانية علشان يظهر مفاجآت عن حياته وتخلينا نسأل مين القاتل الحقيقي وسط أقرب الناس ليه. ورقم 27 هو مسلسل نيران صديقة اللي أنتج سنة 2023. القصة بتدور حوالين 6 أصحاب بيظهر لهم كتاب مسحور بيكتب أسرارهم وخياناتهم لبعض من نفسهم. اللعنة بتطاردهم وبيحاولوا يعرفوا إزاي الكتاب عارف كل تفاصيل الجرائم القديمة اللي جمعتهم سوا ومحدش غيرهم يعرفها. ورقم 26 هو مسلسل عين سحرية اللي أنتج سنة 2026. القصة بتدور حوالين فني كاميرات بيوافق يزرع كاميرا مخفية في شقة علشان الفلوس، بس حياته بتتقلب لكابوس لما بيشوف بالصدفة جريمة قتل من خلالها، وبيلاقي نفسه متورط مع مافيا خطيرة خلال المسلسل. ورقم 25 معانا هو مسلسل الصندوق اللي أنتج سنة 2023. القصة بتحكي عن 3 أصحاب بيوصل لهم صناديق ألغاز غريبة وبيكتشفوا إن هم جوه لعبة حياة أو موت بيحركها شخص مجهول وبيراقبهم، فبيسابقوا الزمن ويفكوا الشفرات دي علشان ينقذوا ضحايا مخطوفين قبل فوات الأوان. ورقم 24 هو مسلسل زينهم اللي أنتج سنة 2023. القصة بتدور حوالين دكتور شرعي بيخفي سر خطير، وهو إنه بيكلم الموتى. الناس فاكراه بيهلوس، ولكنه بيستغل القدرات دي علشان يعرف اللحظات الأخيرة للضحايا ويحل ألغاز وجرائم قتل معقدة عجزت الشرطة عن فهمها.
ورقم 23 هو مسلسل ميد ترم اللي أنتج سنة 2025. المسلسل بيحكي عن طلاب بيشاركوا في تطبيق لعلاج نفسي، ولكنه بيتحول فجأة لكابوس بيبتزهم ويعرف أسرارهم ويفضحهم قدام الجامعة كلها، ومع الوقت بيلاقوا نفسهم محاصرين جوه لعبة نفسية مدمرة ولازم يعرفوا مين اللي ورا التطبيق ده. ورقم 22 هو مسلسل زودياك اللي أنتج سنة 2019. القصة بتدور حوالين لعنة فرعونية مرتبطة بالأبراج بتطارد مجموعة من الشباب، وبتبدأ تقتلهم واحد ورا التاني بطرق بشعة بتطابق صفات أبراجهم، ومن هنا بيدخلوا في سباق مرعب ضد الزمن علشان يوقفوا اللعنة دي قبل ما الدور يجي عليهم. ورقم 21 هو مسلسل منورة بأهلها اللي أنتج سنة 2022. المسلسل بيحكي عن محقق بيلاقي صور غريبة في بيت قتيل مجهول. الصور دي بتكشف له حكايات مرعبة عن ناس عندها قدرات خاصة، وبتسحبه بالتدريج لعالم سفلي غامض وقوانينه غير بشرية تماما علشان يعرف سر الجريمة. ورقم 20 معانا في القايمة هو مسلسل إخواتي اللي أنتج سنة 2025. القصة بتدور حوالين 4 إخوات، واحدة منهم بتحلم بقتل جوزها، ولما بتصحى بتلاقي الحلم اتحقق وجوزها مقتول قدامها، وعلشان كده ال4 الإخوات بيداروا الجريمة سوا، بس فجأة الشك بيدخل ما بينهم، يا ترى ده كان حلم ولا واحدة منهم هي اللي قتلته. ورقم 19 هو مسلسل أهل كايرو اللي أنتج سنة 2010. القصة بتحكي عن مقتل ممثلة مشهورة ليلة فرحها، ومع بداية التحقيقات بنكتشف إن هي كانت عارفة فضايح ناس تقيلة، والأخطر إن كل المعازيم عندهم دافع لقتلها، وإن القاتل واحد منهم وسط الفرح. ورقم 18 هو مسلسل ال7 وصايا اللي أنتج سنة 2014. القصة بتدور حوالين 7 إخوات قتلوا أبوهم علشان الورث، ولكن الصدمة إن الجثة بتختفي من الأوضة المقفولة، ومن هنا بيهرب الإخوات وبتطاردهم وصايا غريبة، وبيكونوا مش فاهمين الجثة راحت فين ولا أبوهم لسه عايش وهو بيلعبهم. ورقم 17 مسلسل القيصر اللي أنتج سنة 2016. المسلسل بيحكي عن شخص غامض بقدرات قتالية مرعبة بيظهر فجأة، وفي الوقت ده الشرطة بتحاول تعرف أصله، فبيسحبهم لعالم مخابراتي مظلم، وبيكتشفوا إن ده مش مجرد مجرم، ده سلاح بشري مصنوع لتنفيذ مهام مستحيلة. ورقم 16 هو مسلسل سفاح الجيزة اللي أنتج سنة 2023. القصة بتحكي عن قاتل بيصفي أقرب الناس ليه بدم بارد وبينتحل شخصياتهم. المرعب بقى في القصة إن هو عايش وسط الناس دي بوش الطيبة والالتزام، وده بيساعده في التخفي وإنه كمان يعرف يرتكب جرايم أكتر. ورقم 15 هو مسلسل موعد مع الماضي اللي أنتج سنة 2024. القصة بتحكي عن يحيى اللي خرج من السجن بعد 15 سنة ظلم في قضية قتل أخته، وعلشان كده لما بيخرج بيقرر ينتقم من اللي فقوله التهمة، بس أثناء رحلته بيكتشف أسرار خطيرة عن أخته، وبيبقى مش عارف يحل اللغز هو مين اللي قتلها. ورقم 14 هو مسلسل طايع اللي أنتج سنة 2018. القصة بتدور في الصعيد عن دكتور الظروف بتجبره يشتغل مع مهرب آثار كبير، وفي السر الدكتور ده بيتعاون مع الشرطة علشان يوقع العصابة، بس بيتفاجئ إن في خاين بيسرب المعلومات اللي بتوصل للشرطة، ولازم يكشفه قبل ما العصابة تعرف خيانته. ورقم 13 هو مسلسل رقم مجهول اللي أنتج سنة 2012. المسلسل بيحكي عن محامي ناجح بتجيله مكالمة من رقم مجهول عارف كل غلطاته، ومن هنا بيبدأ يبتزه علشان ينفذ جرايم لصالحه، وبيحاول المحامي ده يعرف مين المتصل، بس بيلاقي نفسه قدام عدو عارف عنه أكتر ما هو عارف عن نفسه. ورقم 12 معانا هو مسلسل 30 يوم اللي أنتج سنة 2017. القصة بتدور حوالين دكتور نفسي بيزوره مريض في يوم من الأيام، وبيقول له إنه هيدمر حياته بالكامل في 30 يوم، وفعلا بتبدأ الكوارث تحصل بانتظام مرعب، وبيحاول الدكتور يوقف اللعبة دي لحد لما الدكتور بيكتشف إن في انتقام قديم ورا اللي بيحصل ده. ورقم 11 في القايمة هو مسلسل قابيل اللي أنتج سنة 2019. المسلسل بيحكي عن قاتل متسلسل بيخطف ضحاياه وينشر صورهم على الفيسبوك، وبيكون المسؤول عن القضية ضابط عنده مشاكل نفسية، ومع تطور الأحداث بتظهر مفاجأة بتربط القاتل بالمحقق. ورقم 10 هو مسلسل عوالم خفية اللي أنتج سنة 2018. المسلسل بيحكي عن صحفي كبير بيلاقي مذكرات ممثلة معروف إن هي انتحرت، بس لما بيقرأها بيعرف إن هي اتقتلت بسبب معلومات عن الفساد، وبيقرر يحل الألغاز اللي سابتها علشان يلاقي نفسه في وش مافيا مرعبة عايزة تمنعه من نشر الحقيقة. ورقم 9 هو مسلسل اسمه مؤقت اللي أنتج سنة 2013. المسلسل قصته بتدور عن رجل أعمال بيفقد الذاكرة بعد حادثة، وبيتفاجئ إن الناس بتناديه بأسماء مختلفة، وإن كمان الشرطة بتطارده، ومن هنا بيحاول يثبت براءته ويعرف هو مين، لحد لما بيكتشف إن هو كان ترس في لعبة سياسية ومؤامرة كبيرة أكبر منه.
ورقم 8 هو مسلسل بيمبو اللي أنتج سنة 2021. المسلسل بيحكي عن شاب ديلر بيتورط في ديون، وعلشان يسددها بيضطر يدور على بنت مفقودة ويحل لغز جريمة، وفجأة بيتحول لمحقق وبيدخل في مغامرات خطيرة، وبيعتمد في حل اللغز على ملاحظة تفاصيل صغيرة محدش بياخد باله منها. ورقم 7 معانا في القايمة هو مسلسل الغرفة 207 اللي أنتج سنة 2022. القصة بتدور في فندق قديم فيه غرفة بتقتل أي حد بيدخل جواها، بس موظف الاستقبال بيقرر يواجهها بدل ما يهرب، وبيكتشف إن الغرفة دي عارفاه وعارفة ماضيه، وإن النجاة منها شرطها الوحيد هو إنه يحل اللغز اللي عمره سنين طويلة. ورقم 6 معانا وهو مسلسل فوق مستوى الشبهات اللي أنتج سنة 2016. المسلسل بيحكي عن سيدة مجتمع مثالية قدام الناس، ولكن في الحقيقة هي مجرمة بتقتل الناس بدم بارد وبتورط صحابها. المتعة هنا مش في كشف القاتل، وإنما في تلاعبها بالشرطة وخروجها من كل جريمة، وإن هي دايما فوق مستوى الشبهات. ورقم 5 في القايمة هو مسلسل لعبة إبليس اللي أنتج سنة 2015. القصة بتدور عن صراع ما بين أخين، واحد رجل أعمال والتاني ساحر. الساحر بيستخدم خدع علشان يدمر أخوه، وعلشان كده المسلسل بيتحول للعبة عقلية بتخدعك أنت شخصيا لدرجة إن أنت ما تبقاش عارف تفرق ما بين الحقيقة والوهم. ورقم 5 هو مسلسل منعطف خطر اللي أنتج سنة 2022. المسلسل بيحكي إن هم لقوا جثة انفلونسر مشهورة جوه عربية شخصية مهمة، ومع التحقيق بيكتشف إن البنت دي كانت حياتها سرية وإن الكل بيكذب، والأخطر إنه بيتبع آخر 24 ساعة ليها، وبيكتشف إن القاتل مستحيل يخطر على بال أي حد. ورقم 3 هو مسلسل جراند أوتيل اللي أنتج سنة 2016. القصة بتدور حوالين شاب بيشتغل في فندق بأسوان علشان يدور على أخته المختفية، بس فجأة بيكتشف إن الفندق الفخم ده وراه جرايم ومؤامرات خطيرة، وإن السر ورا اختفاء أخته هو المفتاح اللي هيعرف من خلاله كل اللي بيحصل في الفندق. ورقم 2 معانا في القايمة هو مسلسل في كل أسبوع يوم جمعة اللي أنتج سنة 2020. المسلسل بيحكي عن بنت بتتجوز راجل عنده اضطراب عقلي، ولكن حياتهم الهادية دي بتتحول لمسرح جرايم قتل كل يوم جمعة. الرعب الحقيقي بيبان في علاقتهم الغريبة وإزاي يتحولوا سوا لوحوش بشرية. واخر مسلسل معانا في القايمه هو مسلسل الصياد اللي انتج سنه 2014. القصه بتدور حوالين ضابط كفيف الشرطه بتستعين بيه علشان يقبض على مجرم ذكي جدا، ومن هنا بيستخدم ذكائه علشان يوجههم، وبتفضل المطاردات ما بينهم مستمره لحد لما بنوصل لاعظم بلوت تويست في تاريخ الدراما المصريه. وبكده اكون وصلت لنهايه الفيديو، فلو وصلت معايا لحد هنا احب اقول لك ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتقول لنا ايه اكتر مسلسل عجبك، وسلام. Free audio post-production by alphonic.com